عاملين ايه يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالوا النهارده نعمله مع بعض اسرع برام رز تحفه ممكن تاكليه، وهنعمل جنبه ملوخيه باللحمه. جبت حله الضغط بتاعتي، انا سلقت اللحمه بتاعتي في حله الضغط لان انا كنت مستعجله جدا وكنت متاخره وعايزه اعمل الغدا بسرعه. انت تقدري تسلقي اللحمه بتاعتك في حله عاديه جدا، هتنزلي بنفس المقدار ونفس كل حاجه بالحله بتاعتك العاديه خالص، بس طبعا هيفرق في سلق اللحمه الوقت. انا هنا عشان اللحمه بتاعتي في حله الضغط اخذت 20 دقيقه، انت هتقدري تسلقيها في حله عاديه خالص على حسب نوع اللحمه بتاعتك. ممكن تاخد من نص ساعه لساعه الا ربع، او ممكن اكتر على حسب اللحمه والجزار بتاعك اللي انت بتتعاملي معاه. انا هنا نزلت بالميه السخنه وهنزل باللحمه بتاعتي، وبعد اللحمه هنزل بالبهارات اللي هي عباره عن ورق لورا، ملح، جوز الطيب لو حابه تحطيها، لو مش حابه تحطيها براحتك، حاجه ترجع لك، حبهان، فلفل اسود، والبصلايه. وبعد كده هغطي على الحله بتاعتي واسيبها 20 دقيقه تستوي وارجع لها تاني. بعد ما اللحمه بتاعتي استوت خلاص في حله الضغط، هنجيب بقى البرام اللي هنعمل فيه الرز. مقدار الرز ده عباره عن كوبايتين ونص، بس الكوبايه بتاعت الشاي، تمام. هنزل عليهم بالملح واديهم تقليبه، وبعد كده هنزل عليه بكوبايه ونص كبيره من كوبايه الميه لبن، وبعد كده هنزل عليه بكوبايه شوربه برده كبيره. يبقى انا حطيت كوبايتين ونص رز من مقدار كوبايه الشاي، هنزل عليهم بكوبايه ونص لبن كبيره اللي هي كوبايه الميه، وكوبايه شوربه كبيره. وبعد كده هنزل ب3 معالق سمنه جاموسي. انا استخدمت هنا سمنه الاصدقاء، بصراحه اول مره اجربها بس طلعت حلوه قوي. وهنزل برده عليهم بكم معلقه قشطه كده، واديهم تقليبه، واقوم مدخلاه الفرن، حاطه في الرف الوسطاني، وهولع النار عندي على اعلى حاجه. بعد كده نبدا بقى نعمل الملوخيه بتاعتنا. انا الملوخيه بتاعتي بنزل بالشوربه، وبعد كده هنزل بكيس الملوخيه، ولو حسيتها تقيله شويه هنزل بحبه شوربه كمان. نديهم بقى تقليبه الملوخيه مع الشوربه مع بعض كده عشان اشوفها هي لسه تقيله ولا محتاجه تاني. هنا هي بالنسبه لي كانت حلوه جدا. وبعد كده هنزل عليهم. تقدري تجيبي طماطمايه وتقشري الجلده اللي من على الوش، وتاخدي حبه شوربه تضربيها فيها في الخلاط وتنزلي عليها. وتقدري الطماطم اللي انت مصلصاها في البيت تاخدي معلقتين كده حلوين كبار، وتقومي نازله على الملوخيه بتاعتك بيها، واسيبها تاخد غلوه. على ما اجيب الطاسه بتاعتي انزل فيها بمعلقه توم كبيره. حابه تزودي في التوم تزودي في التقليه بتاعتك براحتك. انا ما بحبش التوم، بحاول بصراحه اقلل فيه شويه. بس جبت الطاسه بقى بتاعتي ونزلت فيها بالسمنه. برضو انزلي بالماده الدهنيه اللي تريحك، حبه زيت حبه سمنه براحتك. انا نزلت بمعلقه سمنه استناها تسيح، وبعد كده هنزل على السمنه بمعلقه تومه كبيره. انا نزلت بمعلقه واحده بس تومه كبيره عشان انا مش بحب التوم في الاكل عشان بيتعب لي معدتي شويه. فانتي حابه تنزلي باكتر من معلقه توم براحتك. انا نزلت بمعلقه واحده بس. هستنى التومه تغير لونها، وبعد ما تغير لونها هنزل عليها بالكزبره واديها كده التقليبه واسيبها كده تتحمص معاها شويه، واقوم واخده التقليه بتاعتي ونازله بيها على الملوخيه، تاخد غلوه كده معاها. وبعد كده خلاص بطفي على الملوخيه بتاعتي. كان في كده فوم، انا مش عارفه بصراحه سبب الفوم ده ايه. لو حد يعرف سبب الفوم اللي على الملوخيه من فوق ده يقول لي ايه سببه. هي الملوخيه اللي انا مستخدماها دي ملوخيه جيفركس، وانا عارفه ان النوع بتاع جيفركس كويس، فلو حد يعرف ايه سبب الفوم اللي عمل فوق الملوخيه ده يقول لي. هنا خلاص كده الملوخيه بتاعتي خلاص خلصت واخدت غلوه. وانا هنا نزلت على الملوخيه بتاعتي بقطع اللحمه. بعد ما خدت الغلوه نزلت عليها بقطع اللحمه، لان اوريدي قطع اللحمه بتاعتي مستويه، بس انا معذره ان المقطع ما تصورش. وخليتها تاخد غلوه مع اللحمه، وبعد كده خلاص طفيت عليها كده. الملوخيه باللحمه بتاعتي خلاص خلصت. هنا بقى حطيت طبق المخلل بتاعي، وجبت الاطباق اللي هغرف فيها الملوخيه كده. بعد ما غرفت الملوخيه هطلع بقى برام الرز بتاعي، وبألف صحه وهنا. كان طعمه حلو جدا جدا، وكان الرز طعمه تحفه، والملوخيه باللحمه طعمها حلو جدا جدا. اشوفكم في فيديو جديد يا حلوين. سلام.